هذا السؤال يجي 1,000,000% يجي. إذا نزل ثلاث أشخاص في بوشنكي ورابعهم نزل في ال school، كم المسافة التي يستغرقها الذي في ال school ليصل إلى بوشنكي؟ مع العلم أن النت ضعيف، وخر ما يعرف. مع العلم أن النت ضعيف وال ping 900. ال ping 900، 900 نقسمه على المسافة، يموت بال zone. سهلة والله. طيب، من هذا اللي يموت بال zone؟ المدرس، الاستاذ، zone، بس عيد السؤال. بويا، شنو عيد السؤال؟ دقرا زين وعوف الموبايل، انا شوي واجيك اجيك تقرا. ويروح وانا اقرا، امرنا لله، الله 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 وياك. نرجع ونقول يموت بال zone. من وين يموت بال zone؟ بويا، ما يموت بال zone، ما يموت بال zone، يقتلونه team، يقتلونه team. ضيفوني شباب، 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 قدامنا 4 من 9 و8. بويا 4. بويا، 4 و8 16. بويا، فهمني، انت ايش تقرا؟ بويا، الجمعة عطلة، السبت خميس. بويا، يا سبت يا خميس. بويا، الغداء، الغداء جهز. انت ما تعرف الموبايل؟ بويا، عارف الموبايل انا. بابا، عوف الموبايل واقرا. بويا، موبايل، الجمعة عطلة، السبت، الاربعاء خميس. انا راح اروح عند فاتحه، اروح اجي، لا جيت لقيتك لازم الموبايل ما قارفه وياك. سلمنا على المرحوم. شباب، لقيت scope. علاوي، تلعب بوبجي؟ انا اعلمك. يا ابويا، ابويا. ها ابويا، ها. علاوي يلعب بوبجي. ابويا، عرفت انا يقرا. بيا والله، بهاي عيني شفته. ابويا، انا عرفته يقرا، هسه وجيت. بيا والله، حتى داخله ويا ابنه، قوم شوفه. ما شاء الله عنه. وقف وقف ابويا، وين الف؟ ابويا، قاعد هسه، خليني اشوف عداوي ايش اعطيك. ابد مو خبيث. شباب، اكو صوت يمي شباب، يمكن جاني واحد، جاني واحد راح يقتلني، بابكم والله راح يقتلني، لحقوني شباب، team بكم مو واحد. بيت، ليش ما تقرا في الموبايل؟ ابوي، جاي اقرا. بيت، شنو ثاني تبع؟ ابوي، والله جاي اقرا. ابويا، لا تقرا، شو 24 ساعه لازم الموبايل؟ قوم اطلع، ما اريد اشوفك بعد بالبيت. ابوي، ليش ابوي؟ يلا. بس وقف فقان خلنا خلنا. يلا، scope scope، ما اريد اشوفك بالبيت بعد. لك انت الذين قو، تعال. تعال تعال هنا، تعال، هم طردت اخوي. اي، طردنا هذا منعول. شباب، ارده خل اربع انا حتى اشوف عدد. شباب، تعال خلينا ندخل سوا. يلا. خلينا ندخل team. يلا. اللي يلقى كار و scope 8 يعطيني اياها. خوش قناص انت. خادم. لا، ما اعرف اقنص، بس شنو في كبير كبير. انت بس هاي سوى مال team، ماك شغله. لك هاي بدين نزلت ويانا. وظيفه يا اخوي. راح اطيح حتى الجنطه مالتي. انا اعطيه حتى البطانيه. ايه، برضه غير. علقولي لا بس حرفين قابل جدي منكم، وانا ادري انتم غلسين، منشور شفتوا كلكم.